السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم إخواني أخواتي مع وصفة جديدة من وصفاتي. وصفتنا اليوم إن شاء الله تعالج عدة مشاكل. من بين هذه المشاكل الحساسية، التهابات الجيوب الأنفية، الرائحة الكريهة اللي في الفم ولا في النفس نتاع الأنف، الشخير عند الأطفال، عدة مشاكل. نبدأ على بركة الله. نجيب عود قسط هندي نطحنوه على يدنا، يعني يكون مطحون جديد. نجيبي مقدار كاس فنجان ماء ساخن، نخلطوا فيه مقدار ربع ملعقة صغيرة قسط هندي مطحون، ربع ملعقة صغيرة قسط هندي في فنجان ماء ساخن. نخلطوهم مليح، نغطوه ونخلوه يبرد. الوصفة تصلح للكبار والصغار. الوصفة نديروها مرتين في اليوم من 3 أيام حتى 15 يوم. إذا كانت الوصفة للشخص البالغ نجيبو إبرة، ندو شوية من هذاك الماء بعد ما يهبط هذاك القسط الهندي لتحت، ويرفع راسه لفوق ويقطر فيه فوق كل أنف 3 قطرات حتى يهبط هذاك الماء في القرزين تاعو، حتى يحس به باللي هبط له في قرزه. إذا كانت الوصفة للطفل، واللي أنا الوصفة نديرها لولادي من عمر 7 سنوات حتى 9 سنوات، عندي طفلين بنت وولد، 9 سنوات و7 سنوات ندير لهم الوصفة، والوصفة نستعملها أنا شخصيا. إذا كانت الطفل وكان بالإمكان تقطري له في فوق كل أنف، ديري له قطرة واحدة في كل أنف. ما كانش بالإمكان أنك تقطري له، جيبي كوتونتيج أو قطنة، نقي له الأنف نتاعو وشمخي هذاك الكوتونتيج ولا ديك القطنة ومسحي قاع الأنف من الداخل، وصليه لكل مكان في نيفو. بعد ما تكملي أنف رمي هذيك الكوتونتيج ولا ديك القطنة واستعملي واحد تاني للأنف الثاني. وبإذن الله من أول مرة تشوفي الفرق. إذا كان الطفل يشخر ولا عنده الرائحة الكريهة تنقص، ولا الوصفة نديروها مرتين في اليوم من 3 أيام ل 15 يوم على حسب الحالة المريض اللي راه يعاني. وصفة رائعة جدا. نتمنى يا اخواني اخواتي انه الوصفة تفيدكم. بالنسبة لاخواننا واخواتنا اللي مازال ما اشتركوش في القناة يشتركوا ويديروا لايك للفيديو. مرحبا بكل مشترك ومشتركة جديدة في القناة. اخواني ما تنساوش تشاركوا الفيديو مع اصدقائكم وعائلتكم، وما تبخلوش علينا بلايك للفيديو. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.